في الاخر اش درتو؟ دورتو عليا. شاف الفيلم. دورتو عليا ديك السيدة اللي كانت معايا، حققتوا الهدف ديالكم. انتم الان كتبيعوا وتشريوا في الجسد ديالها في مدينة اخرى، ما بالكم بهذا الشيء اللي دابا حاليا عاجباه هذيك العيبه ديال انا نسوي مثلي. كبيدات العيبات كدا القنيصات جمع الوقفة اسمع عمد. هذه الاولى. كاينين youtubers كيحلفوا القران، تيعايروا، تيسبوا، كيطلعوا فوق الموجه. هذا ما نسميهش youtubers، حيت youtubers اللي غيوصل 500,000 ويجيب الطلبة ماشي youtubers. youtubers كيوصل 2 المليون، 3 المليون، 4 المليون وكيدور ما على بالوش. هذا مشتاق الى ضاق. مرة. voilà بقيت شاد في الحديدة وغادي في ال buzz. ال buzz انا ما مسوقش ليه. نعطيكم مثال exemple بحال الشكل ديالي انا، بنت لهم غادي زوين في الحياة ديالي، غادي بخير، مجوج، عايش حياة زوينة. في الاخر اش درتو؟ دورتو عليا. شاف الفيلم. دورتو عليا ديك السيدة اللي كانت معايا، حققتوا الهدف ديالكم. انتم الان كتبيعوا وتشريوا في الجسد ديالها في مدينة اخرى، ما بالكم بهذا الشيء. انا ما كنتش كنبين لها الجسد. بغيت نسولك مصطفى، خاطر حنا حضرنا القصة ديالكم من الاول ديالها. انا وشنا كيفاش؟ انا ديك السيدة اللي كانت معايا ما كنتش كنبين لها الجسد ديالها، كنت مهلي فيها، كنت محترمه، حجاب. طيعه. واخا اي راجل مغربي كيتناقر مع مرته كيتضارب مع وبيتهم مرته، الصغير. اي راجل مغربي كيتضارب مع مرته كيتناقر مع الحياة الزوجية اللي ما فيهاش حنا مناقرين حنا مخاصمين ماشي حياة زوجيه، فهمتي هادشي؟ نعيشوا داكشي. voilà راه كاينين عيالات ما عرفتش طاري لهم وصابرين مع رجالاتهم وبخير مع رجالاتهم. علاش؟ باغيين الاستقرار. ولكن هما ملي كيشوفوا واحد الانسان عنده لسان كيدوي وحداه واحد السيدة، اش كيقولوا؟ غنحيدوا ليه ديك السيدة من حداه باش يسد لسانه باش يسكت. لا بالعكس، منين حيدو من حداه يرتاحيت لساني عا باش غادي يتحل مزيان، حيت لعبوا معايا لعب، حيت هادشي داخلين فيه بزاف كيقولوا اكشوان عداوي عداوي، هادشي داخلين فيه بزاف الناس. لا ما داوتش. داخلين فيه ناس اللي واصلين داخلين في هادشي ديالي. قالوا لي في التليفون يا غتسكت يا غنحيدوا لك شي حاجة عزيزه عليك من جنبك. الحاجة اللي عزيزه عليا من جنبي هي امي وبا مشاو الله يرحمهم. الله يرحمهم. شي حاجة اخرى غتحيدوها من جنبي ما غتحيدوهاش، غتحيد ماشي مشكلة. انا نضحي بروحي، انا نقول لك اللي بغيتو يديروه ليا يديروه ليا، انا عارف اش كندير، وهو اللي بغيت نقول لهم insister عليه، وهو لا للظلم ولا للحقره. ماشي تشوفني طالع وغادي مزيان تجي تبغي تهبطني بطريقتك، لا، حشومه وعيب وعار. وانا اللي كنطلب لهم وهو هاد ميخي وهاد الكليب ديال الياس المالكي، هاد الكليب ديال الجديدة، هاد الكلب اللي شداتو الجديدة ولاحتو ومعامر قراد وما عرفش كيفاش يحك، وبغى يبدا يحك بالطريقة ديال الحكة في الدراري في الشباب. ها نشد الشباب المغربي ونبدا نلوح ليه في افكار في دماغه. ها لا. هما ولاو جرائم دابا كتزرع كيوقعوا، السم. ولاو هما ولاو جرائم خايبة تتوقع دابا بسبب ال youtubers، بسبب من هادشي، بسبب ال youtubers. oui، وقعوا الدري بزاف. كيتصنت ال youtubers كنسميه حمار ماشي انسان. بغيت ندير ال buzz انا، ال buzz انا، ال buzz حنا ماشي ال buzz، ماشي ال buzz جا عندنا، حتى انا مشى الدنيا هانيه، هو اللي جا لعندي ما قلبتش عليه وما صنعتوش. وهو كنشوف هاد ال youtubers اللي دابا ولاو تيحماقوا تيهبالوا. علاش؟ على نوريك ال youtubers، بزاف ال youtubers. انا ما كرهتكش اليوم في هاد الفيديو تحط لي كاع ال youtubers اللي كنلمح لهم، ما كنسميش، مريقل وقاري، كاع ال youtubers اللي دويت عليهم دابا تحطهم فوق من couverture. ضروري. كاين youtubers دابا، مفضلين، دايرين بانهم النساء، وعجباتهم دير بانهم، بالعيب. فهمتيني؟ بانهم عيالات وكذا وهادي، وعجباتهم وغاديين مسرين، حيت سكوت لا داعي لذاك الاسماء. حتى القصة تاع كاين بنادم اللي دابا حاليا عاجباه هذيك العيبه ديال انا نسوي، مثلي. كبيدات العيبات كذا القنيصات، جمع الوقفة اسمع عمد.